دونك بعد ما سالينا الفيديو الثاني حول بروغراماسيون اورينتو اوبجي. دابا ناتاكو الفيديو الثالث كوريكسيون ديال هاد ليكزامان هذا. دونك نمشيو براتيكمون دابا لا فيل ولا لا كلاس فيل بلوتو. دونك هنا كلاس فيل شفناها في الفيديو اللي فات. لي بروبريتي ديالها اولا لي كاركتيرستيك ديالها، المميزات ديالها هو لو نوم معروفه بالاسم، و بوبولاسيون يعني العدد ديال الساكنه، ولا كلاس ديالها بحال هكا. انا حطيتها هنايا في Visual Studio, voilà, en utilisant le langage C#. Voilà, donc la classe ville دايره بحال هكا، عندها جوج ديال لي بروبرتي، جوج ديال لي اتريبيو. داكور، عندها لو نون وعندها بوبولاسيون، واحد شين كاركتير واحد انت، وبجوج بهم كما كتلاحظوا داروهم بابليك. انا يعني درتها كرييتها كما كاينه هنايا بجوج بابليك. داكور، نهار كيكونوا بابليك لي زاتريبيو، وهاد المسائل مهمه لان حنا هاد ليكزام عافاكم غنبنيو به نبنيوه شويه بشويه. علاش؟ اغلبيه ديال الناس كيتعقدوا من هاد الانواع ديال لي زيكزامان، دونك حنا نبنيوه شويه بشويه بابسط الطرق. الا كيكونوا طرق اخرين غنبقى نذكر بهم صوف الا نسيت، سينو حنا نحاولوا نمشيو بابسط طريقه. عافاكم شي مرات كيحتاج شي شويه الشرح يكون شي شويه مبسط، دونك ما نحاولش ندير فيديو صغير بزاف، نحاول ما امكن 10 دقائق ربع ساعه، لكن اذا كانت تحتاج الشرح نوقف عندها. دونك لي زاتريبيو اللي كيكونوا بابليك كيكونوا اكسيسيبل من برا. كيفاش اكسيسيبل من برا؟ هذه كلاس غيتكريو من هاد لي زوبجي، غيكونوا فيها نفس الشيء اللي قلنا اللي كاينين في هاد لا كلاس، يكونوا في دوك لي زوبجي فيها نون بابليك. نون بابليك بمعنى هاد الاسم ديال هاد لا فيل الا اكسيدا ليها شي بروغرام من برا، شي كلاس اخرى من برا، شي اوبجي اخر من برا، مسموح يقرا المعلومه اللي فيها، مسموح يمانيبيوليها، يقراها يبدلها اكسيتيرا. داكور، دونك هذه هي بابليك. في الغالب ما كيكونش بابليك، لان من بين المفاهيم اللي كاينين في اورينتو اوبجي، خلينا مره نذكروا بالمفاهيم اللي كاين في اورينتو اوبجي. احنا دابا ديجا صافي عرفنا لي بيلي ديال اورينتو اوبجي، سالينا اورينتو اوبجي عرفناه، كلاس اوبجي عرفنا هادشي، لي زاتريبيو اللي كاين داخل اون لوكورونس لي ميثود. لكن خلينا مره نذكروا الا جابتها الضروره نذكروا بلي نوسيون اللي كاينين في اورينتو اوبجي. كاين واحد المفهوم سميتو اونكابسولاسيون. اونكابسولاسيون جات من بحال لا كابسول، عرفتي ديك المركبه الفضائيه، يعني مخبع بنادم اللي فيها لداخل. يعني اورينتو اوبجي من بين المميزات من خرج في جافا، من بين المميزات اللي نبهروا بها الناس، انه كيخبع المعلومات اللي فيها لداخل، ما كيخليكش تمانيبيوليهم. داكوغ، خلينا نقولوا بحال هكا في الاول. وبالتالي ديما انت ما كتلقاش هنا بابليك، كتلقى بلوتو في لي كلاس برايفيت. هذا هو الغالب، كاين حوايج اخرين ولكن هذا هو الغالب. داكوغ، ايوا يجي يقول لك بنادم ايوا كيفاش انت خبيتي داكشي، واش غنديروا به الا خبيتيه؟ علاش كاينين اصلا؟ لا، كيعطيك واحد الواجهه واحده اخرى اللي غتقرا بهم دوك لي زاتريبيو، ومن بين اللي غنشوفوا في هذه الحصه هذه ان شاء الله، في هذه لا فيديو هذه كيعطيك ما يسمى بلي بروبريتي. كاين بعض لي لونغاج بروغراماسيون كيقول لها بروبرتي. هاد لي بروبريتي هما واجهات ديال لي زاتريبيو، لان هادو اصلا دي بروبريتي. قلنا هضرنا في الفيديو اللي فات، قلنا سمي اتريبيو ولا بروبريتي ولا كاركتيرستيك، بحال مميزات ديال داك لا كلاس ولا داك لوبجي مكريي من داك لا كلاس. دونك هادو دي زاتريبيو اللي كيتقراو هنا في هاد لا كلاس فيل، كيتقراو ديريكتومون، ولكن غنشوفوهم في دوطخ كلاس اللي ما كان اكسيدوش ليهم ديريكتومون، كان اكسيديو ليهم اترافير دي بروبريتي. انت قرا في لي بروبريتي، هز من البروبريتي اللي بغيتي، وحنا غنتكلفوا باش نبدلوهم في هاد لي زاتريبيو الحقيقيه. داكور، دونك ما يهمناش، دونك هاد لا كلاس ديجا هضرنا عليها. نمشيو ديريكتومون للسؤال الاول. دونك السؤال الاول شنو كيقول لك؟ اولا قبل السؤال كيقول لك هنا بغينا نكريو لا كلاس بي. فوالا، عندنا كلاس في، بغينا نكريو دابا كلاس بي. وانتم عارفين بي شي حاجه اللي كيكون فيها لي فيل. داكوغ، كاين علاقه بين بي و فيل، ما كيهمناش هذه كنذكروها بالمناسبه وصافي، ان بي كي كونتيان ان انصومبل ديال لي فيل في الواقع. يعني لا كلاس بي عندها واحد العلاقه مع لا كلاس فيل، على اي ما كيهمناش. لا كلاس بي شنو فيها؟ ردوا البال عافاكم. se caractérise par ce nom. se caractérise قلنا دي caractéristiques كيتسمى دي caractéristiques، كيتسمى دي attributs دي propriétés ما كيهمش. se caractérise par son nom، السميه ديال لو بيي ماروك مثلا. se caractérise aussi من بين لي attributs اللي غيكونوا فيها، لان ذكرنا في لا فيديو اللي فات لي attributs ضروريين، لكن ماشي بحال لي ميثود ماشي ضروريين.
لا ليست دي فيل. كل بيي عنده اون ليست دي فيل، ايوا هاد لا ليست دي فيل غنديروها اون سول فاريابل هاد المره، ولكن تكون اون ليست ديال لي فيل. وانتم عارفين عافاكم، خلينا نوقفوا في هاد الليست ديال لي فيل. انتم عارفين، خلينا نمشيو لبلاصه واحده اخرى، الكود فيها مانيبيول هاد الكود. عارفين فين كنستوكيو، لان مادام لا ليست دي فيل دونك يكونوا مستوكين. المغرب فيها ان اونسومبل ديال لي فيل، دونك فين مستوكين دوك لي فيل؟ مستوكين في واحد لا فاريابل، هاد لا فاريابل كي دايره على شكل بحال الا فيها دي كاز، ياك مزيان. حنا فين كنستوكيو؟ في جوج بلايص، كنستوكيو في لي طابلو ياك، وكنستوكيو في لي ليست دو مانيير جينيرال، اولا في لي كوليكسيون. شنو الفرق بيناتهم؟ طبعا كنستعملوا لي طابلو بزاف، باردون بلوتو لي كوليكسيون بزاف. لي طابلو ما كنستعملوهمش بزاف على ارض الواقع. لي طابلو كنستعملوهم في الغالب صوف شي حاجه، شي مانيبيولاسيون طومبورير تهز بها شي حاجه دغيا في الغالب، اولا كنستعملوها مع واحد لا ميثود كتسمى سبليت على اي. كنستعملوا حنا لي كوليكسيون دو مانيير جينيرال، ولا كوليكسيون لا بلو كوني هي اري ليست. واخا علاش لي كوليكسيون؟ لان لي كوليكسيون ماشي بحال لي طابلو. لي طابلو ملي كتكري فيكس في واحد المجموعه ديال لي كاس، ولي طابلو كدير فيهم غير واحد التيب ديال لي دوني. طونديس كو لي كوليكسيون نو، لي كوليكسيون سون ديناميك. اولا ملي كتكريها ما فيها حتى كاس، كتاجوتي ليليمون كتكري لا كاس، كتاجوتي ليليمون الاخر كتكري لا كاس، كتسوبريمي ليليمون كتسوبريمي مع لا كاس ديالو. في الطابلو نو، واخا سوبريميتي ليليمون كيبقى لا كاس. داكور، ضروري تكون لا كاس فيها شي حاجه واخا تسوبريمي. بالنسبه للطابلو دونك كنستعملوا لي كوليكسيون. وقلنا ولي كوليكسيون شنو كيكون فيهم في لي كاس ديالهم؟ كيكون فيهم دي زوبجي. هذه مساله مهمه بزاف. داكور، اري ليست الا درنا بحال هكا، الا كتبنا اري ليست ما غنلقاوهاش في لا ليست. علاش؟ لان ما اجوتيناش ما يسمى بنيم سبيس ديالها، ليسباس دو نون ديالها. هنايا لا بيبليوتيك ديالها الا بغينا نقولوا دابا ما اجوتيناهاش، اللي هي سيستيم لا سيستيم بوين كوليكشنز. فوالا بحال هكا. فوالا لي نيم سبيس شنو هما؟ الا بغينا نبسطوا لي نيم سبيس هو بحال الا دي دوسي فيهم ان اونسومبل دو كلاس ا لانتيريور. كاينين في دوت نت، كاينين في كاع لي لونغاج بروغراماسيون. اي لونغاج بروغراماسيون عنده واحد الباكاج ديالو كيجي معاه مبرمج من عنده، من عند الشركه الاصليه ديال جافا، ديال بي اش بي، ديال دوت نت، اي لونغاج دو تكنولوجي دو بروغراماسيون. داكور، مستوكين فيه ا لانتيريور ان اونسومبل ديال لي كلاس. دوك لي كلاس طبعا لي لونغاج اورينتي اوبجيكت، هادوك لي كلاس مستوكين هما براسهم في دي نيم سبيس اللي هما دي دوسي. كل دوسي كيهتم بواحد المجال معين. مثلا دوسي ديال لي كوليكسيون، دوسي ديال المات فيه لي كلاس غير ديال المات، دوسي ديال الدراوين ديال الرسم فيه لي كلاس غير ديال الرسم، اي انسي دو سويت. داكور دونك كنمروا بعض المرات وكنذكروا شي فوائد. دونك اري ليست عافاكم بغينا نوقفوا عند هاد اري ليست. خصها تبان دابا اري ليست. فوالا هي اري ليست. اري ليست نديروا بحال هكا، كنكريوها بهذه الطريقه هذه. نيو اري ليست. فوالا كرينا ان اوبجي ار دو تيب اري ليست. ما معنى ان اوبجي ار دو تيب اري ليست؟ هاد لوبجي ار غيكون اون كوليكسيون qui peut contenir des objets à l'intérieur, n'importe quel type d'objet. واخا des objets hétérogènes معني متعلقه مع بعضياتهم. لا كاز الاولى نستوكي فيها ان انت ان اونتي رقم 10 مثلا، لا كاز الثانيه نستوكي فيها لو نون ديال سي با ديال الفورماتور، لا كاز الثالثه نستوكي فيها اون بيرسون، ان ستاجير، ان اوبجي ستاجير. داكور، دونك ممكن هادشي عادي. والقوه ديالهم ان كيستوكيو دي زوبجي او ديناميك. نهار غنسوبريمي واحد ليليمون غتسوبريمي معاه لا كاز. وشنو الاهميه ديال هاد الديناميك؟ كتسوبريمي كيتاجوت، يعني في لا ميموار ما كيشديهاش البلاصه، كيشدي البلاصه نهار كنحتاج الحاجه اللي غنحط فيه فقط. نهار ما كنحتاج ديك الحاجه اللي غنحط فيه لا كاز كتسوبريما في لا ميموار. مزيان. كاين واحد تيب ديال لي ليست اللي هما القصد ديالنا في هذا ليكزارسيس هذا. طبعا اري ليست غتخدم، اري ليست كتخدم جينيرالمون، لكن القصد بالضبط في هذا ليكزارسيس اللي غنديرو هاد لا كيسيون ديالنا حنايا هي واحد تيب ديال لي ليست كيتسموا لي ليست جينيريك. لي ليست جينيريك هما دي ليست كنرمزو لهم بحال هكا. شنو كيكون فيهم هنايا لداخل؟ كيكون فيهم ان تيب دو دوني. مثلا ليست هي بحال اري ليست في كل شيء، غتختلف في واحد الحاجه بسيطه. مثلا ال نرمزو لها ب ال ايكال نيو. داكور، فوالا بحال هكا. هادي وهادي بحال بحال كيختلفوا كيختلفوا في واحد الحاجه بسيطه. شنو هي هاد الحاجه بسيطه اللي كيختلفوا فيها؟ هي انه هادي
سي اون كوليكسيون بعدا بحال هادي بحال اريس، بمعنى هاد ار وهاد ال سو سون دي كوليكسيون، يعني نفس الشيء كينطبق عليهم كاع داكشي اللي كنعرفوا في لي كوليكسيون، لا ميثود بوين اد، لا ميثود بوين ريموف اد، بوين كاونت ايتترا ايتترا. داكور. فاش كيختلفوا ان لي كاز ديال لي ليست جينيريك il comporte obligatoirement un seul type de données. مثلا اجي هنا نديرو ar.add، ندير مثلا 100 ولا 10 اللي قلت قبيله، خلينا داكشي اللي قلت قبيله. ar.add غنديرو لو نون ديال انفورماتور، خلي هاد العبد الضعيف نديرو سميتو هنا كيقبلهم عادي. اجي نديرو نفس الشيء في هاد ليست جينيريك، غادي نديرو l.add نديرو 10 ونديرو l.add عاوتاني وغنديرو هاد السيد هذا سميتو شوقي. لحظة نسيت شنو تحت، سطر لينا على هادي. علاش؟ حيت هاد لا ليست هادي ما كتقبل الا لي سترينغ، حددناها حنايا في الاول صافي. هذا هو الفرق اللي كاين بين اري ليست و ليست جينيريك، وبجوج بهم مزيانين بزاف، وبجوج بهم كنخدموهم بزاف رائعين جدا جدا جدا، سورتو في بروميير اني وفي دوزيام اني اوسي كيكونوا وسائل باش نحققوا بهم شي حوايج وحدين اخرين. عافاكم لي كوليكسيون شي حاجه اللي واعره بزاف. داكور دونك سي بون. انا دابا هادشي وريتو لكم غير باش نعرفوا هاد لي ليست جينيريك. انا نحيدو نرجعوا ليكزارسيس ديالنا، نرجعوا للفيل ديالنا، فوالا نرجعوا ليكزارسيس ديالنا. شنو قال لك هنا؟ قال لك بي معروف بلو نون ديالو، بلو نون بي. دونك لو نون بي شنو غيكون؟ غيكون سترينغ سميه، ولا ليست دي فيل غتكون اون ليست جينيريك اللي غيكون فيها ديك لا ليست. شنو غيكون في لي كاس ديالها؟ غير لي تيب فيل. حنا عندنا لا كلاس، وما تنساوش واحد المعلومه عاوتاني مهمه بين قوسين، لي كلاس سو سون دي تيب دو دوني. نهار غتكري انت كلاس ستاجير، كلاس فواتور، كلاس بيرسون، هذيك فواتور ستاجير بيرسون كيكونوا بحال دي تيب دو دوني، بحال انت بحال سترينغ. داكور دونك لا ليست ديال لي فيل اي لا فيل كابيتال دو سو بي. هاد لا فيل كابيتال دو سو بي فيها قولان كما كيقولوا، من بعد نذكروهم ان شاء الله. المهم هذه يعني لا كابيتال العاصمه ديال لو بي. اجي نكريو هاد لا كلاس دغيا رابيدمون هنايا. هذا طبعا ان بروجي وصافي سميتو اب في غير بلا بلا وصافي. بوتون درون نتوما كتعرفوا اجوتي كلاس. داكور كلاس نسميوها بي. عافاكم واحد المساله، لي لونغاج بروغراماسيون كاين اللي كنقولوا ليه سونسيبل على كاس، كاين اللي كنقولوا ليه ماشي نون ني با سونسيبل على كاس. ما معنى سونسيبل على كاس او لا ماشي سونسيبل على كاس؟ بمعنى واش كاين فرق في هذاك اللونغاج بين ماجيسكول ومينيسكول او لا لا. مثلا ناخذ اكزومبل سي شارب سونسيبل على كاس، جافا سونسيبل على كاس. ما معنى هذا؟ معنى الا كتبتي مينيسكول ولا ماجيسكول ماشي بحال بي بحال هكا ماشي بحال بي بحال هكا، فرق عظيم. جوج كلمات جوج كلاسات مختلفين تماما على بعضياتهم. دونك ردوا البال لهذه المساله. عافاكم سي شارب اللي كنخدموا به دابا اولا حتى الناس ديال جافا اللي كيتبعونا راه سون دي لونغاج سونسيبل على كاس. مثلا ناخذوا في بي دوت نت ني با سونسيبل على كاس، كتبتيها مينيسكول ولا ماجيسكول ما عندوش مشكل عادي. داكور رجعوا دونك فوالا. قال لك ديفينير لي زاتريبيو دو لا كلاس. غنمشيو معاهم شويه بشويه. عافاكم لا كلاس غنبنيوها شويه بشويه. هذا الفيديو غنديرو فيها اي واحد البارتي باش ما نكثرش عليكم، ومن بعد عاوتاني نزيدو حوايج اخرين ان شاء الله. دونك ديفينير لي زاتريبيو قال لك ديال لا كلاس. لي زاتريبيو ديال لا كلاس هما هادو: لو نون، لا ليست دي فيل، لا فيل كابيتال، انسي كو لي بروبريتي. هذا السؤال بوحدو على بعض النقط اونس. هذا السؤال بوحدو داكور. وعطاك هنا زاد لك هنا شي حويجات وحدين اخرين ما غنشوفوهمش دابا. عافاكم ما كيهمناش. قال لك دير لو نون، احنا لو نون غنديرو، لكن هاد المره غنديرو بريفيت هو الاصل. لو نون ديال بي نديرو ماجيسكول، عاده كنديرو ماجيسكول باغ بريفيت سترينغ. لو نون كيكون سترينغ سميه. داكور عاوتاني بريفيت. شنو اللي غنديرو من بعد؟ لا ليست ديال لي فيل. دونك لا ليست ديال لي فيل سي اون ليست جينيريك قلنا. اذا ليست عافاكم نقلبوا لينا على ليست جينيريك. دونك شنو يكون فيها هاد ليست جينيريك؟ يكون فيها فيل كتبناها ماجيسكول او لا مينيسكول. هنايا كتبناها ماجيسكول. داكور دونك يكون فيها فيل. داكور فوالا ونسميوها جو سي با نسميوها ليست فيل. ليست فيل. زيد شنو عندنا عاوتاني؟
هاد البي باش معروف بالسميه ديالو ماروك، لا ليست دي فيل زاغورا، الداخله، طنجه، وجده، ما نعرف، كازا، زيت، وانت غادي. هادو هما لا ليست ديال لي فيل. بمعنى في هاد ليست فيل على الانتيريور غيكون فيها دي كاز، في كل كاز غنلقى واحد المدينه كاينه تما، في كل كاز واحد المدينه على قدها كاينه غير في واحد لاكاز صغيره. ممكن هادشي. داكور. الثالثه et la ville capitale de ce pays. La ville capitale de ce pays. L'exemple ديالنا حنا غابون كي حنا كنديروا كلاس دو مانيير جينيرال. في الاسبان غتكون مدريد ايتترا ايتترا. داكور. دونك حنا ما عارفينش شنو السميه ديالها، ما نقدرش نعطيها السميه، لكن لا فيل كابيتال. داكور. بريفيت توجور. غير هنايا عافاكم هاد لا فيل كابيتال فيها قولا كما قلنا، يعني ممكن ديرها بجوج طرق. حنا طبعا غنديروها بطريقه بسيطه. ممكن نديروها على اساس اوبجيكت، ممكن نديروها على اساس اوبجيكت، يعني فيل بحال هكا ونسميوها هنا كابيتال بهكا. فيل يعني هادي اوبجيكت دو تيب فيل. لكن حنا دابا ما غنديروهاش هكا. علاش؟ لان العاصمه معروفه بالسميه ديالها، دونك غنديرها بالسميه ديالها. الا درتها بهذه الطريقه هذه في الكود ممكن نديروها بطريقه يعني مختصره. غنشوفوا ديك على حسب الاسئله اللي جايين، نشوفوا ديك لا ليست واش فيها هاد لا فيل، هاد الكابيتال ايتترا ايتترا. حنا هنايا ماشي مشكل باش ما نخربقوش، لان غنضطروا ندخلوا في دي نوسيون ديال لي زانترفاس وشي بلا بلا. دونك غنمشي غير ببساطه. انا كنعرف هاد الوقيتات، لكن انا درتها باش الناس اللي مافونسين يقدروا يديروها. هاد الوقيتات بزاف ديال الستاجير كيكون يعني الدماغ ديالهم شي شويه حساس، وفي هاد الفتره اللي قريب الامتحانات. داكور. دونك نديروها بشكل عادي برايفيت سترينغ كابيتال، لا كابيتال ديال هاد البلاد هادي. سي بون. دونك ديما عافاكم لي زاتريبيو اللي كاينين هنا مليون في المية خاصهم يكونوا خصائص ديال هادشي اللي كاين هنا. الا قريتي هادي ولقيتيها ماشي خاصيه ديال هادي، ما يمكنش خصك تحيد داك لاتريبيو، ما يمكنش يكون مزيان. احنا درنا طبعا كنسخه يعني الاولى درنا لي زاتريبيو ديال لا كلاس. طبعا كاين شي بلابلات هنا ما عندي ما ندير بهم حاليا، نخدم عادي حاليا ببساطه. فوالا لي زاتريبيو ديال لا كلاس. دابا لي بروبريتي، وقلنا حنا لي بروبريتي قبيله مادام لي زاتريبيو ديال لا كلاس درناهم بريفيت راه ما يصلحوا تقريبا حتى حاجه، يعني ما يمكن اكسيدي لهم حتى شي واحد من برا. دونك علاش درتيهم؟ دونك خاصنا نديرو لي بروبريتي. داكور. بروبريتي ديما هما كيكونوا public طبعا. فوالا get، فوالا get بحال هكا، و set بحال هكا. اي اتريبيو عندنا هنايا كنديروا له بروبريتي بهذه الطريقه هذه. ديما نسى عليك هادشي مسطر بالاحمر ايتترا، نسى عليك هادشي دابا. داكور. ديما بحال هكا. الا بغيتي دير البروبريتي هادي كتكون برايفيت، هادي بابليك. علاش؟ شنو الدور ديال هادشي؟ بمعنى لي بروغرام لي كلاس الناس، خلينا نقولوا الناس الا بغاو اكسيديو لهاد لو نو ما ياكسيديوش ليها، غيأكسيديو لهادي اللي هي بابليك، ومنها هادي هي اللي كتعطيهم الامكانيه باش اما جيت يعني اعطيني، اما تاخد غتروتورني هذاك الشيء كيقول لك انا خصك دير ريتورن، غتروتورني شي فالور، اولا سيت غنعطي متر غنعطي اون فالور لهاد لاتريبيو هذا. داكور. دونك ريتورن ممكن ندير هكا بحال هكا نو، ياك ممكن ندير هكا نو بحال هكا. ريتورن الا عيطت لك عافاك جيت يعني اعطيني القيمه ديال هاد لاتريبيو هذا، ديال هاد لا فاريابل. اولا غنديروا ليها واحد الحاجه اللي جاري بها العمل عافاكم باش نذكروها، هي this point. هاد النوع هذا صافي بحال في هاد اللوكا هذا. شنو هو هاد this هذا؟ طبعا هاد الشيء راه ما غيخدمش هاد الكود هذا. فوقاش غيخدم؟ تدير ليكزيكسيون. نهار دير ليكزيكسيون تكون هاد لا كلاس هادي كرييتي من هادي زوبجي، بمعنى هاد الشيء المتوقع يخدم في لي زوبجي، يعني غيكون في لي زوبجي اللي كرييتين. انا ما تنسوش عافاكم سطروا عليها، قلنا في الفيديو اللي فات ان لوبجي كيكون فيه داك الشيء اللي كاين في الكلاس. داكور. this كتعني لوبجي اكطويل، لوبجي اللي رانا فيه، لوبجي ديالنا. يعني واخا كاين بزاف لي زوبجي كل واحد فيه this الداخل ديالو، كل this كتعني هذاك لوبجي
بحد ذاته، هذا لوبجي بوحدو بحد ذاته، هذاك لوبجي بحد ذاته. دابا خلينا حنايا في واحد لوبجي، مثال ديال واحد لوبجي، داكور. ذيس سافو دير لوبجي اكطويل اللي رانا فيه، اللي فيه هذا الكود هذا حاليا في ليكزيكسيون في السما، داكور. دائما كنديروا بحال هكا ريتيرن ذيس بوين نو. لاحظوا هذه راه بوحدها مختلفه وهذه بوحدها، هذه بروبريتي وهذه اتريبيو، داكور. ما تنساوش راه قلنا سي شارب لي سونسيبل على كاس مينيسكول ماشي بحال ماجيسكول، عافاكم حاجه كتبنا مينيسكول وماجيسكول واخا نفس الحروف ماشي بحال مختلفين تماما. سيت كنعطيو واحد لا فالور، كنعطيو لها واحد القيمه، لا بروبريتي ديالنا. العكس دابا دونك ذيس بوين نو يعني هادي غنعطيو لها واحد القيمه، ديك القيمه تما كتسمى فاليو صافي، كنعطيو لها واحد القيمه. هادي هي اللي كتسمى بروبرتي او لا بروبريتي دي لونغاج فيهم مكتوب فيها بروبرتي، دي لونغاج مكتوب بجيت و سيت، فوالا ديما بحال هكا. دونك هنا قالوا لنا ديروها بهاد، ديروا لي بروبريتي، ديفينير لي بروبريتي. وكنديفينير بروبريتي بحال 4 النقاط ونص بعدا في هادشي. دونك كنت في براتيك ندير كوبي كولي، داكور. دونك درتها لاتريبي الاولاني نديرها لاتريبي الثاني نديرها لاتريبي الثالث، ماشي بحال هكا عادي، داكور. دونك لاتريبي الثاني هاد شويه هنايا دو تيب، لو تيب ديالو لاتريبي الثاني. عافاكم واخا كثر هادشي راه نفس الشيء، انا غندير هكا باش نجمع هادشي باش يبان لكم جمع، داكور. واخا كثر هادشي راه نفس الشيء، كنبنيو شويه بشويه. لاتريبي الثاني بحال هكا، داكور. لو تيب ديالو هو هذا، فوالا. هنا مثلا هنا ليست فيل، نديرو هنا ليست فيل مثلا، داكور. ريتيرن ليست بوين ليست فيل، ريتيرن هادي ياك ديالنا، فوالا. و ذيس بوين ليست بوين ليست فيل ديالنا ندير فاليو، داكور بحال هكا. نفس الشيء بحال قبيله، درناه تقريبا ما درنا والو، نفس الشيء. بمعنى كنقول لك عافاكم وقف الا عندك مشكل في بروبريتي بلا ما تعقد منها، راه هكا كدير في العالم كامل وديما ما غتبدلش. يعني تاخذ غير مثال واحد، خدمه على مثال واحد في الورقه بوحدك صافي، وتبقوا ديما بقى عاقل على الطريقه ديالو كيفاش كتكتب. وقلت يعني اعطينا القيمه ديال ديك لا فالور، ديك لا فاريابل كيما كان ديك لا فاريابل سوا اوبجي سوا اون فاريابل سامبل، و سيت بمعنى اعطي القيمه لديك لا فاريابل كنعطيوها شي قيمه، داكور. دونك نجيو هنايا عاوتاني نكريو كنت كوبيت قبيله، نكوبي هذا نعاود نكوبيه عافاكم، نكوبي باش نكري لا كابيتال. بقى لي هاد لا تريبين نكري له بروبريتي get set، d'accord. Donc capital هنا، voilà. Donc طبعا كابيتال هادي اللي غنرجع وغنعطي لا فالور كابيتال اللي هو لاتريبيو ديالنا. دونك عافاكم جو ريبيت، راه لي هاد لي زاتريبيو هاد لي بروبريتي بلوتو بحال هما اللي انطلاق، هما الواسطه باش تموديفي او لا ماشي تموديفي وصافي تاكسيدي دو مانيير جينيرال، سوا تقرا سوا تكتب، كتقرا ولا كتكتب باش تاكسيدي الان اتريبيو دي زاتريبيو اللي هما بريفي ديال اون كلاس، فوالا. دونك غنوقفو هنايا ما غنزيدوش، غيبقاو لينا دي ريغل دو جيستيون لكن غنوقفو هنايا. وها هو ها الشكل ديالو كيفاش داير، ديما كيكون كان سون ديال لي زاتريبيو كندير لهم لي بروبريتي ديالهم. دونك غنوقفو هنايا ونكملو في الفيديو الجاي داكشي يعني بعض دي ريغل دو جيستيون، بعض الشروط وبعض لي كريتير، بعض المعايير على هاد لي بروبريتي اللي شي مرات كيداروا شي مرات ما كيكونوش، ودوك المعايير كيختلفوا، ولكن ما كيهمش، حنا ناخذوا لا ميثود ديالهم دون مانيير جينيرال.